بون السلام عليكم خوتي. واش راكم؟ لاباس الحمد لله. المهم جيتكم بفيديو جديد. انا الاول، مش الاول، المهم انا جديد في هذه لاشين جيمر دي زد. المهم هذا الجو تاع التحدي، مش تاع تحديات الزرات القاعد شرب. المهم خلينا انا نقول بزاف. المهم انا نعاود لكم الاول كيما بون خوتي. بلا ما نقول لكم ما تنسوش اللايك والاشتراك والاخرين ديسلايك. المهم لا امشي. لا علاه هكا، عليه مفهمتش. هيا دوكا غير هادي المرة نربح. نوريكم كيف قاعد دايرين لاشين تاع جيمر. انا لا قاعد مسكين وحيد مسكين. هيا تنوض انت قاعد تكسل لي انت الشغل ما تخدموش تزيد تشوف. لا بالك احبس جوز خويا. طيح هنا ويكم. نو خويا ريح ما تتكسلاح. لا امشي. شتو طوني للراس. كنت نجوم. يا خلينا نكمل. حليت برك هكا. دوك نوريكم شحال حليت هكا. اليوم صطاديت وحليت هكا شويه، قلت ندير عليه فيديو. حليته اخي مازال حبس حتى هذا الجو نكمل معاكم. المهم خلينا نكمل. بعد علي انت زيد سنين الاخرى نزيد لي انت. بعد هاد قطعت له رجلو مسكين. زيد قطع كاع. هباي هباي نقول بزاف هباي. لا نوض. مسكين ما فيهاش افر. هذه رجلو لازم تتقطع باينه. شوفوا تقول يحبي تقول بيبي يمشي هكا. نوض وش هذا الغباء؟ مازال حي. ديجا راني قاعد. والله شتو تحسني انا حسب اللي حنموت. انا باينه. طيح. انا مسكين طاح. راني ربحت. قلت نجمة وحده زعما صح. برد مقطعه حباه. كان يحبي البيبي الصغير او يحبي حباه. هاي خلينا نكملو. كتر واصل. خلينا نكملو. هيا اطلع انت. هادي لاسانسير ولا واش نقولو؟ صح. ياه كي صوتي تنقص. نو زيا. هيا اقعد. هذا الجو خوتي، هذا الجو كاين في الميكرو. فهمتوا خوتي؟ كان جديد في اليوتيوب هذا باش ندير المؤثرات. لا قصها والله ما فهمت قصها. خلينا نكملو. طردقت بومب عليا. شتو ما فيهاش افر. شحال الفيديو مزال. طلع. هذا الجو باين حيهب. لازم واحد اللي اخترعه لازم نجيبو. قلت له بالكابوس. صوتي واحد يعطيني كابوس نورمال، يعطوني ملاير يلعب هذا الجو. صافي خاطركم درت فيديو عليه. يعطوني ملاير تاع المرفين. يعطوني لا هكا. علاه نحب نربح مع التالي نخسر. هاك تشوفوا هذا الجو ما في حد. بالكم خاطر حنتقلق والله حنتقلق بصح. تخافوش هذا جو ولا جات على الصغيرة كسرت كلش. شي غير تيلي مشي قاعد تحبيلي. نوض. لا يا ذكر شبيه راني نخسر. هذه المرة خلاص ما نخسرش. هذه المرة خلاص.
نخسرش. إذا خسرت هذه المرة نحبس، مش نحبس الفيديو كومبلي، ندير الآخر حتى نوصلو في الآخر. إذا خسر مزية عالشعرة. نحبس ونولي. نوريكم خوتي قاعد تكتب بس باش جبت 3 نجوم بس. كان لحقت 4 ايام. سمحوا لي خوتي ما وريتكمش. بعد كي تصطالوا هذا الجو نلعب، بعد نحط لكم اخر مش اسمه باش تصطالوا. المهم هو في الحقيقه ما تلعب، ما يخص باش تصطالوا في بلاي ستور تلقاوه. المهم خلينا نكمل. انا واش لازم ندير يا باي؟ ادي نجمع بالك. لا تقوليش انا نعاودكم هذه المره. كنت هذه السنة خوتي هذيك حاجة زعما كي تطرطق هكا ماشي تبلوكا، هي ثقل حاجة كي تطرطق هي. نمشي قاعد الحابس لهنا، نمشي عريان في الكتب بهديلة يا حي. ختم صغير طيح هكا. نو نوض. يا مازلت. استنى هذي جوز. اجري مزية. ما قطعت رجلي. استنى قبل ندي. يا اعطي نوض. قوم نوض. طب اخر ضربتيني يا على هذا الراجل مسخير. بالون يطيح منه. قولوا بصح بالون احبس كيما راك. مزية صح بالون اللي سلكتها وصوتي مزية. الشعر نوض قاعد لي متكسل عم خايد. نوض هجري. هولا واني ربحت 3 نجوم. عاد معكم خلاص. هيا كملوا نكملوا بارتياتك. شوفوا خلينا نكملوا. بو خوتي انا عندي ميكرو في الحقيقه، بصح من بعد ندير هذه الفيديو قريب قاعد انا طب في الشباب هذيك المقذفه. طب قالوا لي يا واش قالوا لي اهبط من التام. جاتني هذيك الاخرى خلاص. عجبتني هذه المرة. اضربني حي علي. يو رجلو هذه المرة خلاص ماشي ما خسرش مانيش شوف. قوم رميني. طب بدني نوض. هبط. قالوا لي هبط. اهبط. هبط. لا عليك. نو بليز نو. اضربني. اديني القمر. استنى قبل ندي النجمة. اديني القمر. كيف اروح روح منا. بيعرى. يا زراري اجري. لا وسرة. دوك نولي ليكم خاوتي. وليت ليكم خاوتي كملت هذيك الميسيون. بالك اجري زية. هذي واعرة نطيح يموت. اجري صوتي زية. ما كله والله ما نضحيش على جل نجمة. وديجا راني ربح 2 نجوم براكة. كله نقدر نشري لك واحد. نشوف لا نقدر نشري لك. المهم خلينا نكمل كونتيني. خلينا نكمل.
ايا انا في السادسة. دوك نشوفو السادسة واش فيها. هاي شو هالشعر اخوتي، هالشعر عندك الزهر انت بالك. شو هادي زهر، قولوا له زهر هذا بالك بومبا. لا عندي زهر قالوا لي حبس ندوز، انا ندوز على روحي. يزوعوني يا ودي اللي اختار هذا الشغل اللي ديرلو تربة شله. لا واش اجري اجري مزيان صوتك بالك. لا لا نو God بليز نو. لا كنت قريب كنت قريب. نو God بليز نو. يبيني لا كاين بوبا كاين بوبا والله غير كاين بوبا. اجري لا لا وليدي. المهم راني قريب ديجا. لا لا حق في البداية خسرت الفوبيا خلاص سلم. استنى جوز انت خويا اهبط. وخويا انت مهبوب بوخاتي وليت ليكم شوفوا راني لاعق. قالوا لي نحبس احبس وراك رايح امشي عالشارع يا ربي نلحق. اش قالوا لي يا لا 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 فلا نولي ليكم خوتي. بو خوتي وليت ليكم انا الزوجة اذا الجسر. استناو يجوز هادي يجري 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 زي خايف هنا. عندك الزهر لا لا مازال باش تعلمين صوتي. لا لا مازال يا قلتلك مازال يا خويا مسخرة بيا. لا لا نموتش والله مزيدة. شعر شعر يا ربي نجيبها يا ربي. ناض عاد لي ما تتكسر مزية خوتي جبتها. هذا الميسيون واعر لي هذا بجو لا الزرب باش عياني تعرفوا عياني نتوما تاني عياكم البش. خلينا نكملو مازالو زوج لي ميسيون مازالو زوج لي ميسيون. مسخرة بيا او مسخرة بيا قلت مسخرة. اجري ولا لا احبس كيمارك احبس كيمارك احبس اجري اجري. لا لا نوض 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 نوض. ضربت له راسه هذا منيح مش يجري. لا لا استو احبس احبس كيما هاك نوض اجري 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 وصوتي صوتي صوتي ولا لا ولا لا صوتي. شوفوا النجوم خليني منهم والله غير خليني من نجوم للراس ديالك. شحال من وحده برك عارفه دي شو داير صامت كره حياتي. لا لا يو قطعلو رجليه زاد قطعلو. احبس كيما راك اجي. خلاص رحت فيها قلت راح فيها مسكين. دوك نوليكم خوتي زيتين نزيد ويا ديجا خليني نكمل معاكم ولا ما جاتوش
نكملوا في الحلقة الجاية. احبس عياني هادي، لازم نجيبو لازم. معناتها انا كي راني نخسر فاشل، باينة كيما تقولوا فاشل، انا كي نقول روحي فاشل ماشي فاشل. احبس كيما هاك السكري هذا باينة دربته، راح الترك الوطني. خليني منجو يا ربي يا ربي يا رب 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 امشي. نوض ما فهمت والو، ما كنت نهضر سبحولي خوتي. شنو هذا؟ ما فهمتش هذا واش ندير فيه، ما فهمتش والله ما فهمت. اجري وطبع مزية فهمتها. بديت برك نجمة احبسك معاكم. عالشعرة والقزم. سنة احبسو كيما احبس انا وقت لا فينال ان شاء الله تعيش لا فينال. لا مزية طاح المخاي. وزيد معكم وحده فهمتوا، زيد شحروا الفيديو. زيد معكم زوج خلاص، زوج فهمتوا، ما ركاش معكم. نزيدو هذه نزيدو هذه وكملوا الاخرى فهمتوا. قالوا لي طلع في هذه كيما مقبل. نوض متكملش ونود يا راسو مسكين طار في السما. ياه شتو الجليتش الاحمد، شتو الجليتش، راسو دخل في الحيط، هذا جليتش. نود سبور ليك مليح. نود عليك نود. ايه فهمت قبل الوقت. اجري نود يا احمد تكسل، هذه ماشي لعبة يا ايها الاحمد. نود والله غير هذا الراجل عقله ايش. اجري نود خليتها تطرطق. ندوزو هذه طاني مسكين. دوز مش حيصير. يا لا يا لا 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 واحد يسهر. على هكا خوتي تقولوا ليكم خوتي وليت ليكم. نوض انت غير وليت ليكم طاح مسكين ما عقلش روحو. اجري خوتي اجري اجري خوتي. لا انتما راكم في شي سامحوني خوتي. نوض هذا من شعره. زيد نور لا يعطيك بعد اضرب. هو انا ربحنا، هو هذا الخنجر وربح هذا الرجل بالقناع، وهذا الرجل كمل عليك يا رجل تعفو تمشي فوق. خطيك انت خطيك. مازال هذا الفيديو نحبسوه هنا. المهم
مسكين طاح. مسكين هذيك الاخرى. او طرفت. مسكين مش مسكين. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا موسيقى ما صوتيتش. فهمتش جوز. خلاص فهمت. يا دوك نولي ليكم يا خوتي وليت ليكم ماني جستهم زيا. قالوا لي قالت لي كرسي. لا يا مسكين. شتو كيف ما تبت في الكرسي. اني جبتها. فهمت بك. هوب نود. فهمت. لازم تقمش. طب مش باب. لا زيا كم زوج اليوم. هذه وهشام جساسة مسكين. قولي شبرك تجي موراي. قال يقعد هنا. طب قمش دي كيف نلحقها. اني احبس يا سي محمد واك رايح حاولت قلت لك جوز. هذه جوز. راني ربحت. خلاص خوتي الحقنا اللايك تاع الفيديو. اللي عجبكم لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس. فهمتوا؟ اشتركوا ماشي بس عليكم براسكم. نتوما حرية تاعكم. فهمتوا؟ تحبوا اشتركوا ولا تشتركوا وين تشوفوا الفيديو تاعي ماشي تشوفوا. خلاص يا ومن بعد كملوا في حلقتنا الدوزيام. فهمتوا؟ بيس.